اتفضلي يا صاحبي. افتحي يا سحر المايك من عندك وتفضلي. مش هتعرف تتكلم خالص. ماشي اتفضلي يا سحر. يا مس أماني مش محدش يسمع كده. سامعني؟ ايوه يا سهر اتفضلي. كده سامعني؟ كده ما أيوة سامعني؟ اتفضلي حضرتك. ماشي. طب احنا النهارده اولاد هنشتغل الالفا بي، حتى كمان الولاد اللي هم معايا كانوا قبل كده ممكن كمان يسمعوني، علشان برضو نحسن النطق بتاعنا ونتعرف على كلمات جديده. لكن بالنسبه بقى للولاد الجداد اللي هم معانا من سنه رابعه ان شاء الله السنه دي، نسمع مع بعض كده الالفا بي. وطبعا زينا زي الانجليش بالظبط، الفرنسي زي الانجليش، جميل جدا هتنبسطوا منه. ونفس الكلمات هي نفس الحروف هي ونفس يعني قريبه من النطق طبعا، بس عشان لغه جديده فهيبقى النطق مختلف شويه. النهارده انا جايبه لكم معايا كده فيديو صغنن كده عشان نسمع فيه الالفابيه ونشوف كده كلمات جديده، لو في حاجه نتعلمها مع بعض. اوكي لما نسمعه كده مع بعض وهنقوله كلنا مع بعض برضو، بس مش يعني لما نشتغل مع بعض. فاكر؟ مش صوت؟ A comme araignée ou abeille. La lettre B. زي قلنا أرني إيه باي. طيب عندنا بعد كده اللتر B، شايفين بيتنطق إزاي؟ اسمه B. نسمعه كده تاني. Comme baleine ou bateau. Le C. طيب إحنا سمعنا دي C، ده اسمه C، واللي فات كان ال B. نشوف كده ال C اللي هو زي في الانجليش اسمه سي، واحنا عندنا اسمه سي. بنسمعه كده بيتقال زي ايه؟ ميس كم شوسير كوك وانكور شا. لو دي كم دوفان. الكلمة دي احنا عارفينها، كلمة دوفان اللي هو دي، دوفان معروفة طبعا الكلمة دي مشهورة. لو او الحرف ده كم إليفان إتوال ou encore escargot. شايفين يبقى اللي فاتت ده كان الاو، ده الاف بقى، شايفين ده الاف اللي هي العادي، بس شايفين هو بيتكتب كده عشان ده اللي بيتكتب وسط الكلمات المشبكه، هو بيتكتب كده اف. فاكر؟ نسمعه كده الاف دي زي ايه؟ Le F comme fille, fleur ou fraise. اللي هي الورده فريز. Le G comme garçon ou grenouille. Le H comme hérisson ou hibou. As-tu tout bien retenu? هنسمعهم كده مع بعض تاني كلهم على بعض، وعايزاكم بقى تشاركوا معايا كده بس بهدوء. هختار حد كده يقولهم ورايا، بس عايزين الاول نسمعهم كده كلهم مع بعض. يلا répète avec moi. اسمع. A B, C, D, E, F, G, H. Tu es prêt pour la suite? On continue. Le I comme il. Le J. A, B,
C D U F J H J J J H E قولي يا مكاي. طيب نسمعهم تاني؟ نسمعهم تاني. نسمعهم تاني؟ بس. طيب نسمعهم كمان. نسمعهم حتة كمان كده؟ نسمعهم تاني. وبعدين عايزه حد بقى يقولهم تاني ورايا. ها يلا هنسمعهم الاول. C D E F G H. Tu es prêt pour la suite? Allez, on continue. Le I comme il. Le J comme jouet. Le K comme kangourou. Le L comme loup ou lapin. Le M comme maison ou manteau. Le N comme nounours ou nuage. Le O oiseau. Le P comme poisson ou papillon. As-tu tout bien tenu? Répète avec moi. I, J, K, L, M, N, O, P. I, J, K, L, M, N, O, P. يلا مين يقولهم لي؟ مين يحب يقول؟ أنا. نقولهم تاني؟ I, J, K, L, M, N, O, P. P. عايزة واحد بس. ها. واحد أنا. يلا يا ميس أماني واحد بس. أنا. مين اللي هيقول؟ أنت مين؟ واحد بس يا ميس أماني. مين اللي هيقول يا أولاد؟ أنا أنا. أنت مين؟ واحد. أنا. طب يلا مين؟ سيف. سيف الدين. يلا سيف. يلا يا سيف. أي. جي. سي. K L M N O P. Très bien, Yassif. Excellent. Yalla, واحد كمان مين تاني غير سيف؟ أنا لوزاين. لوزاين. يلا لوزاين. E J I اسمع E J K L M N O P. سلامت لوجين. مين كمان؟ غادة. منار. منار. يلا يا منار. حاضر. يلا. اي جي ك كا كا ال ام ان او تي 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 تي. خلاص؟ بيان اكسلنت منار. طيب نكمل بعد اذنك يا ميس سحر. بعد اذنك لو سمحت يا اولاد اللي بيشخبط على الشاشه بايده عشان انتوا بتبقوا قاعدين تعملوا تاتش على الشاشه فبتطلع شخبطه عندكم. من فضلكم ما حدش يحط تاتش على الشاشه عشان كده انتوا اللي بتشخبطوا. يلا هنكمل. اتفضلي يا سحر. Tu es prêt? Allez, on continue. Le Q comme 4 ou quille. Le R comme robe
rectangle, rond. Le S comme serpent. Le T comme triangle ou tortue. Le U. Le V. V comme vache. Le W comme wagon. Le X comme xylophone. Le Y comme yaourt. Le Z comme Zorro ou zéro. As-tu tout bien retenu? Répète avec moi. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. حد شخبط لنا كتير على سحر بعد اذنك اعملي ستوب شير وشيري تاني علشان اللي شطب ده اوكي ماشي يا ولادي حبايبي بطلوا تحطوا ايديكوا على الشاشه لما بتحط ايدك على الشاشه كده انت بتقعد تشخبط على الشاشه لزمايلك محدش يحط ايده على شاشه الموبايل بعد اذنك يا ولاد اتفضلي يا سحر طيب يلا ماشي اوكي طيب يلا مين هيقولهم لي بقى دول معلش طيب. ممكن من الاول تاني هنقولهم تاني طيب يلا قولوا معايا بس ما حدش يشخبط يا اولاد عندنا كا ار ار اس تي تي اس تي اسمعوني دبليو زي W كده W وبعدين X W X Y Z Z ذكر يلا مين جاهز؟ نقولهم كمان نقولهم تاني أنا مالك يا R R S S T T T U U V V W W X X Y Y Z Z Z Z يلا مين جاهز؟ انا انا جاهز كيفك ولا حد انا مين؟ أنا جاهز. قلت يبقى كل حد فين إيه؟ يلا سمعني. ك ك اس تو او اي افتحها اي اي دبليو في اكس اكس زد زد اكسلون ترابيا مين معايا كان ملك الشبراوي يا مس سيف يلا قول يا ملك شطور يا سيف يلا يا ملوك ك ك ا ر ا ر ا ت O V W X Y Z اكسلنت ملك جميلة اكسلنت مين تاني؟ مين كمان تاني مصطفى الله يلو زين كا كا نقولها كا كا ا ر ر اس ب U V W X yes Y Y Z Ah bien excellent يلا مين كمان أنا يلا مين معايا
انا عمر عبد المنعم. يلا يا عمر. A Q R S B T O V W X X bravo Y Y Z Fabien excellent bravo عليك. طيب نشوف بقى كده نكمل. طيب مين فاكر كلمة عدت علينا كده مثلا بحرف ال R ال R؟ مين فاكر؟ مين ولادي الكبار شوية؟ أنا قول ملك. يلا يا ملك ها قولي ايه اللي في ار؟ كلمة بتبتدي بالار. روز. روز رابيا. ايه لون الروز ده؟ اللي هو ايه؟ لون الوردة. برافو اكسلنت. وده ممكن يبقى لون على فكرة، لون البينك هو لون الروز. طيب مين فاكر كلمة بالاس؟ صالو. الايه؟ صالو. نو مين فاكر كلمة ممكن أقولها بالاس؟ مين ولادي كبار شوية؟ أنا. ها أنا. مين؟ عمار. يلا يا عمار. ستيكس. ستيكس دي كلمة انجلش. طيب بصوا كده، في عندنا جبنة احنا بنحبها قوي كده ومرسوم عليها بقرة، اسمها ايه؟ ها؟ لافاش. جبنة لافاش. لافاش كريم. لافاش البقرة السعيدة. صح كده، لافاش كريم البقرة الضحكة. تبتدي بالفين. بريزيدون. صح كده؟ بريزيدون.